علاء، عندي 38 سنة، آخر العنقود. أمي الله يرحمها منين ولدتني كانت كبيرة في السن، ممكن تقولوا أنا جيت في الوقت الضائع. يعني كانت أمي عيات من الأسرة ومن الوليدات ديالها، وعليها كانت كتعطيني غير السيرو باش نعس بزاف ونخليها تكمل شغلها. لكن للأسف هاد العادة تبعتني حتى لكبري. إلا كنت مرتاح نفسيا وما عنديش مشاكل ممكن نعس حتى ل10 السوايع. أما منين كنكون عندي المشاكل ولا متعب ولا عندي شي حاجة شاغلة ليا البال ديالي ممكن نعس من 12 ساعة حتى أكثر. ممكن تقولوا بأنني نخبي مشاكلي كلها في النعاس. ممكن نعست 23 ساعة حتى حد ما تيق. ممكن نعس قاع هاد الوقت، العائلة تخلعات عليا. كنت ديما كنقول لصحابي نحن قوم إذا تركونا نمنا حتى يوم القيامة. ديما أنا متأخر في كل شيء. المدرسة كنت كنوصل معطل. أما المدرسة كنت كنوصل معطل وشحال تعاقبت على الدروس ديالي. أما الجامعة واحد السنة ضاعت مني غير هكا، حيت ما كنت كنحضر لا محاضرات وما كنتش مواظب على الأوقات ديال الجامعة، لدرجة ضاع مني 4 سنين من عمري في الجامعة غير هكاك. والناس خداو الشهادة ديالهم، أنا تعطلت ب4 سنين. سمحي لي الوالدة بزاف، باينة غادي نوصلو معطلين للمطار، مشى علينا ما نلحقوش العمرة. يا ربي تسمح لي وصافي منك وصافي. واش غادي نقول لك اودي، الله يهديك وصافي. عييت من فيق فيك تكون ميت ماشي حي. ضيعتي راسك وبغيتي تضيع ليا انا العمره ديالتي وبزز باش لحقت ليها. ايوا كنتمنى من الله العام المجيد نلحق ليها ويتغير حالك من حال الى احوال. غير سمحي لي الوالدة، باين هاد العمر ما غاديش نمشيو ليها، مشى الحال للأسف. مشات علينا الطيارة، بزز باش لقيت الخدمة جات معطلة بزاف. كنت كننقز من خدمة لخدمة لأنها ما كانش كتناسب وقتي. قررت الوالدة تزوجني بنفيسة، كنبغيها منين كنا صغار، كنا كنلعبو مجموعين وقرينا مجموعين. قالت الوالدة إلا تزوج غادي يتبدل وتنظم ليه وقتو. عليها قلت اجي ندير شي مشروع صغير ونكبرو بشويه بشويه، نحل وقت ما بغيت ونسد وقت ما بغيت. ولكن للاسف الكليان كانوا ما ماشيينش مع وقتي، تعرضت للافلاس وانا مازال يلاه في الدرجه الاولى. لكن نهار تقدمت للنفيسة كانت اصعب مرحله في حياتي. عمي، انا جاي طالب راغب في بنتكم نفيسة، الا قبلتوا عليا. واش هبلتي؟ انت مازال قد الخل ومازال كتاخد مصروف من امك وباغيني نزوج لك بنتي. واش حماقيتي؟ اسمح لي يا سيدي، بنتكم غادي نحطها فوق الراس. واخا ولدي مازال ما خدم، غندير ليه واحد المشروع، راه عنده بزاف ديال السيفيات وفايت خدم بزاف ديال البلايص وعنده شهاده جامعيه، وان شاء الله بنتكم غادي تصلح حاله منين يتزوج. سير ولدي حتى تصلح حالك وتخدم وتقلب على راسك وما تكوكش على امك. هذيك الساعة نعطيك بنتي ومرحبا بك هذيك الساعة. اما دابا بلا ما تضر بصحتي. فهاد اللحظة بلا ما تسول ما رضيتش، ما كرهتش تنشق الارض وتبلعني. زعزعتني هضرته، ما بقيتش شفت فيه، هبطت عيني وخرجت. ملي رجعنا للدار ما بغيتهاش تجبد معايا الموضوع، درت بالناقص من الزواج واخا كنت كنبغيها من قلبي. لكن هضرت باها بحال الجبل جات بيني وبينه. سمعنا ولدي مزيان، اللي مقسم لك ولدي غادي توصل ليه، ولكن دابا نجيب لك البنت اللي احسن منها اللي تشوفها وتنساها. خليني عليك الوالدة، ما يحس بيا غير لي بحالي
واش كنقول لك انا، هي اما نفيسه ولا حياة الزوافريه، ولا ما تسوليش فيا. يوم من الايام تلاقيت بصاحبي اللي كنت كنقرا معاه في ايام الدراسه. اهلا عشيري، اش كتعاود؟ لاباس؟ فين ايام زمان؟ الحمد لله ربي يخليك. ايام زمان ما تلاقيناش، كتعاود شنو كدير في حياتك؟ فين وصلتي؟ الحمد لله، خدمت واحد الخدمه بصالير مزيان، هذاكشي اللي كنت كنحلم به. عندي جوج وليدات. المرة ديالتي ما خداماش، الحمد لله اللهم لك الحمد. عندي الطوموبيل. ربي يفتحها عليا من باب واسع، الحمد لله اللهم لك الحمد. وانت اش كدير؟ اللهم بارك وزد في ذلك. انا ما عندي ما نقول لك. لقيت من خدمه لخدمه، ما تزوجت، ما ولدت وليدات، انا مازال صورو ديال راسي. هذيك نفيسة اللي كنا تنقول لك غادي نتزوج بها منين نكبر، ما كتبتش ليا. ايوا نتمنى الخير ليا ولغيري. انا ما حسدوش، لكن بقى في راسي. وصلت ل 38 عام في عمري ومازال حتى حاجه ما تزادتش في حياتي. تأزمت، اكتئبت. انا كنت مدوز وقتي غير في القهوة وسهران على البيسي حتى الفجر. يا ريت كنت كنصلي الفجر. للاسف شيطاني حتى كيبقى يقرب الفجر عاد كيتغمضوا عويناتي. انا بقى في راسي ضاعت من اجمل ايام عمري في التفاهات. هذه قصتي للنهايه باش تاخدوا العبره مني. اللي كيسوف كيجيبها غير في راسو، كيقتل حياته. وتفكرت القول المشهور: اعمل لدنياك كأنك تعيش أبدا، واعمل لآخرتك كأنك تموت غدا. نعمتان مغبون صاحبهما: الصحة والفراغ. أنا نقول لكم قصتي المرحلة الثانية من القصة ديالتي. أنني ضيعت عمري 38 عام، ولكن كيقول لك واحد المثال عندنا شايبين: عمرك ما تقول ندمت، ديما قلت علمت. عمري 38 عام صاحبي. في 38 عام كان داير الدار، كان داير طوموبيل، كان داير وليدات، ولادو كبر كبارين. انا مازال ما عندي حتى شي ولد، ما عندي حتى شي دار، ما عندي حتى شي حاجه. قررت، قلت اجي اش غادي ندير. اول حاجه درتها، قلت بانني مبقاش نضيع الوقت في التفاهات. حيت كاع الحوايج اللي ممكن يضيعوا لي الوقت. اولا حيت الواتساب من البورطابل ديالي، حيت الفيسبوك من البورطابل ديالي، حيت كل شيء المواقع التواصل اللي كتخليني انا عايش هي في الخيال. عايش مع وحده في الخيال، عايش الفرح في الخيال، كل شيء عايشو غير في الخيال، والواقع ناسيه. شنو درت في المرحله الثانيه؟ ثانيا وليت كنفيق بكري، يعني وليت كنعس بكري. ما كاينش اللي غادي يخليني نسهر، ما كاين لا واتساب لا فيسبوك، ما كاين لا تلفازه لا محزنون. ضيعت بما فيه الكفايه من عمري في التلفازه، في القهاوي، في كل شيء. يعني حيت كاع الملهيات اللي ممكن تلهيني في حياتي في ظرف اسبوعين، لان التغيير باش يستمر خاصو ياخذ وقت. ثالثا قربت من صيد ربي. كنت بعيد بزاف، حاضر غير القهاوي والقصاير. استغفرت ربي بزاف، وليت كنصلي الثلث الاخير. ما بقيتش كنفلت حتى شي صلاه في وقتها. قلت ما ربما يعاوني الله نوقف من جديد. الاستغفار كنصيحه بدل حياتي من زيرو ل100، ماشي غير من زيرو لواحد، من زيرو ل100. وتبعوا نصائحي، لانني انا طبقتهم وعشت حياه حسن من شي واحد اللي وصل عنده 38 عام وعاش مراحل من الحياه ديالو، وخدم ودار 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 وعاد وصل. ثالثا قررت نقلب على خدمه، وبالنفس قلبت في الانترنت، بقيت كندفع السيفيات، وليت كنطلب الصحاب اللي كنعرف اللي ديجا خدموا هذا الشيء الا كان كيعرف شي حاجه، لانني عندي شهاده جامعيه ولو شي بمونسيون، ولكن عندي واحد الدبلوم ودرت خبره. غير انا كنت متهور وما احترمش التوقيت والخدمه. وفعلا جا واحد السيد اتصل بيا، غير هكا كنت جالس ما بيا ما عليا،
حتى قال لي راني لقيت لك واحد الخدمه واش تخدم فيها. انا كيقول لي واش غادي تخدم فيها؟ انا راه اي حاجه دابا غادي نخدمها اللي طلبها لي غادي نخدمها. ما بقيتش كنتشرط لانني وصلت لواحد السن ما عندي لاش نتشرط، خاصني نضرب الحديد محد وسخون. 38 عام شحال باقي لي؟ 40 عام، عامين خاصني نكسيري الرولي. الانسان اللي كيبدا بمرحله كيكون عنده مازال اشواط. انا مابقاش عندي الشوط، كنلعب انا في الدقيقه 90، يعني خاصني نخدم باللي كان. وفعلا هاد السيد من العائله كيفاش تطحت ليه في البال باش تعرفوا الاستغفار فيه حكمه ونعمه، وما تفرطوش فيه، لأن بالاستغفار كتنوض وكتوقد وربي كيعاونك من باب واسع وكيفتحها عليك. فرحت، مشيت لقيت هذيك الخدمة سبحان الله مناسبة الخدمة اللي أنا عندي في الدبلوم ديالي، يعني ما بعيداش عليا، يعني ما غاديش نلقى مشقة باش عاد نتعلم وعاد نتكلف، وبصالير ماشي غادي نقولو بوم من القلب ولا والو، ولكن ما كنتش متوقع. صالير محترم ممكن نفتح به دار، واخا نكري واخا، ولكن ممكن نفتح، لانني وليت كنفكر في الزواج، وليت كنفكر في الاستقرار. رابعا اهم حاجه ربي سهل لي فيها انا في هذه الخدمه كانت هي باب الرزق اللي ما عمرني ما كنت كنتوقع. كنت كنقول انا في شهرين قدرت نغير من نفسي، وليت كنصلي، لقيت الخدمه اللي كاين فين هي المراه وكيفاش غتقبل عليا، وما عندي لا دار وما عنديش علاش نتاكل. واخا الوالده كتقول لي ماشي مشكل، المراه اللي تجيبها مرحبا نديرها بحال بنتي، ولكن حتى انا كنفكر في الاستقلال. ما توقعوش وما تصوروش شنو وقع ليا فهاد الخدمه. الحمد لله لقيت واحد من الناس خدامه معنا في نفس البيرو، ما زعمتش عليها من الاول. الله ان سيدي الله قال بسم الله، وهي سنين وهي خدامه، يعني هي عندها طوموبيل وعندها الدار، وانا ما عندي لا طوموبيل لا دار، وهي كتشد الصلاة احسن مني، وانا قليل ما رضيتش انني انا نفتحها ولا نطلبها. كنشوفها هي من البعيد وكتعجبني في تصرفاتها وفي اخلاقها وكيفاش كتعامل مع الناس. قلت يا ربي يسرها ليا، ولو انني من الداخل ديالي كنقلب على بنت الناس، وليت كنقول بلاش ما نفكرش فيها، لانها يمكن ما تكونش من نصيبي ويمكن ما تفكرش فيا. ومع عرفت عندها 34 عام قلت وقيلا تكون متزوجه وداكشي، بحثت لقيت من عمرها ما تزوجات وما عمرها ما تخطبات. قلت نسترها وتسترني، ولكن راه هي في كادر عليا، وانا يلا خدمت كي غادي ندير حتى نوصل ليها، وتابعوا معايا اش غادي يوقع. انا ماشي واحد الانسان متدين بزاف، ولكن هذيك سبحان الله ان فوا خدمت بقيت كنصلي الفجر وندعي الله ونستغفر حيت حسيت براسي فرطت بزاف. كنت درت شي حوايج اللي جبلني تحت. كتعرفوا الشباب ديال هذا العصر، وانسان وصل 38 عام راه يكون دار الكوارث اللي تخطرش لكم على البال. بقيت نستغفر وكنقول يا ربي تكون هذيك البنت من نصيبي. ودازت الايام، وواحد النهار قال لي الباترون غادي تولي تخدم في السيرفيس ديال هاد السيده اللي انا كنقول لكم عليها، حيت كنشوفها هي من البعيد، ولكن ما عمرني ما تعاملت معها، حيت هي في سيرفيس وانا في سيرفيس، وهي هي كادر عليا. وجات الاقدر انني انا نخدم من تحت منها، ودابا غادي نقدر نطلب في نظركم، نقدر نطلب. عاد زادت الطينه بالله، دابا ما راضيش انني نطلبها. وليت مركز على الخدمه، تركيز النيت، وليت عاطيها الخدمه. كندخل انا الاول وكنخرج انا الاخر معطل، بحال تقولوا بانني كنبرد ضيدي في ديك الايام اللي ما عرفتش كيفاش نستمر فيها. الحمد لله نقص الوزن ديالي، كندير دايما السبور، ولا عليا الاقبال، ولكن انا نفسي في هذيك السيده.
ولات هي كتنتبه للتصرفات ديالي. كنقول ياك وليت تنعجبها باش نقدر نقدم لها عندها ترفضني وما رضاش، والباترون يجري عليا. يعني انا ما بين نارين، الا هدرت معاها ورفضتني الباترون يجري عليا، ما هدرتش معاها قلبي كيتكلا. عييت ما نفكر كيفاش غادي ندير لهاد الحل. رجعت عاوتاني للصاله، قالوا لي اللي تنصلي تنقرا سورة البقرة في يومين، وسورة الواقعة كل نهار، والاستغفار 100 مرة في النهار. يعني إنسان هداك الشي اللي ضيعو كله في الزو بغيت نفرقعو الرمانة دابا. ربي ما خيبنيش. هاد السيدة وليت كنحس بها بانها ولات كتهتم بيا، كتسول فيا، كتقول لي لاباس من بين الناس، واش غادي تمشي لهنا، واش غادي تمشي معنا في هاد السيرفيس، واش تمشي معنا في هاد الجوله. قلت ارتحيت ليها. جات الاقدار اننا غادي نديرو ديبلاسمون في مدينه اخرى، يعني ليكيب كله غادي ينتقل تماكن في ورشه، وكل واحد كانت عنده السكنه ديالته. انا عطاوني الطوموبيل ديال الخدمه باش نبقى نتحرك ونجيب الكليان. في الاخر السيده عجبتها بالثقه وبالنيه والنزاهه، وما كنتش كنطلع العين في البنات. عجبتها. تصوروا شنو وقع ليا. عمرها ما كنت كنتصور انها توقع ليا. سولتني قالت لي واش نزوج. فرحت قلت سي النهار غمزت. خلاوها المصريين. هي سولتني انايا كنت على سبه. ما مزوجش، ولكن كنتسنى شي بنت الناس، والبنت اللي انا اللي داير عيني عليها فايتاني في الكراد وما نقدش عليها. يمكن وقيلا حسات بكلامي وفهمت المعاني. هي تقول لي ماشي المهم شكون انت ولد من انت، المهم طبعك واخلاقك وكيفاش كتعامل. وقيلا انا حيت خديت عليها نظره انها سيريوز بزاف وقاصحه عليها ما زعمتش عليها، ولكن هي وقيلا قاصحه هي باش حتى حد ما يتصر عليها بقات محافظه على نفسها وهي في هذا السن. تبارك الله، الجمال، الطول، القلة، العرض، والصحه والاخلاق، يعني تبارك الله ما شاء الله. وفعلا تقدمت ليها. منين قالت لي ديك الهضره زعمتني. قلت لها ممكن نسولك سؤال اجاوبيني عليه بيه وبلا ما تاخدي مني شي موقف. واش ممكن تقبلي تزوجي بيا؟ قالت لي تقول البنت كانت كتسناني وقتاش نطلب منها الزواج. قالت لي بالفرحه عليا نلقاو شي ولد الناس بحالك. وفعلا تزوجت بها الحمد لله. هذا العام هي حامله، يعني من هنا عامين 40 عام اكون عندي ولدي عنده عامين، اللهم عامين ولا ما عندي والو. والدار اللي كنت كنقول ما عنديش، السيده بدارها، واخا انا ما كنرضاش، نفسي عزيزه، واخا متكاسل ومتهاون، ولكنني الرجوله منذ الطفوله. قالت لي ماشي مشكل، فلوسي هما فلوسك وداري هما دارك، وبامكانك دير الدار مع المده في هذه الخدمه، لانها غادي يمكن نرقيك ونتعاونوا حتى تولي عندك الدار. وفعلا ولات عندي دار وطوموبيل. وخا في الاول عطاوني غير طوموبيل ديال الشركه، ولكن شافوا حسن السيره ديالتي وكيفاش كنتعامل، كيفاش كنجيب ليهم الكليان وكنعرف كيفاش نهضر، وعرفوا بانني منين تزوجت بالكادر بحال تقدمت وتطورت وتقربت من الباطون. والحمد لله فعلا ما مخلي حتى شي حاجه لهذيك السيده، لانها ثقت فيا وعطاتني دارها وطوموبيلتها. وقلت حلفت بالله حتى غادي نعيشها ملكه واميره كيف ما هي ثقت فيا. وخا عرفتني راه انا قصص ديالي قلت لها من تلزد كيفاش عشت حياتي، هي وحده يمكن تنفر مني. Jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the